اخباركم؟ شلونكم؟ يا لبالك الفيديو اليوم معكم يارا. طبعا اليوم راح يكون تحدي الحلاوه الحمراء. شريتها شريتها طبعا من مول، والحين راح اجيبها لكم حلاوه حمراء. التحدي راح يكون بينهم، واللي يدفلها هو الخسران. طبعا طيب طبعا معكم الحين مين؟ يلا عارف عنها. معايا السيدة يا اسكت جيبيها. وين تطلع برا؟ يلا جيبيها والله. معكم السيدة طبعا معكم لينا وندى وليا. طبعا انا نسب قناتي. ما عليكم، يلا بس نبدأ. رجعنا لكم. طبعا هذه هي الحلاوة زي ما تشوفون. الحلاوة جدا جدا حامضة. احنا متفاجئين ما قلناها. طبعا الحين ايوه يلا هذه هي الحلاوة مكانها. طبعا هذه هي الحلاوة. ايوه عادي خلاص بتشوف الحين. طبعا الحين راح يعطيكم. طبعا هي جاية اخضر وبرتقال. خذي حبة حبة، خذي حبة خذي حبة. لا خذي حبة يلا. لا باخذ انا اخر شيء. طيب يلا خلاص لينا. طيب لينا لا تاكلينا الحين تضرب، بس كل واحد ياخذ ينتظر. لا تاكلوا. شوفوا انا اخذت ورد. اخذت الازرق لينا. استني لياندرا. لا اي لون عادي. لا تاخذوا كلكم ازرق، انا ابغى ازرق. طبعا الحين بعد ما اخذوا ويلا باقي انا والله. خذي. لا تاخذوا ازرق، خذوا وردي. في وردي بس خلاص يلا استنوا. لا استنى كله 1 خذي وردي يا صغير. بس كيفها يلا 1 خلاص ده 1 2 1 2 حلو حلو حلو. واو حلو حلو. الموفي حلو. الموفي حلو. الأصفر حامض. طبعا غلطنا هذه بالسكر. احنا قلنا عزمها حلاوة حامضة. جبت مويه. ما هي حلو صح؟ ايه حلو بس انها مي حامضة يعني. البرتقالي جربوه خرافي. على فكرة الأخضر طعمه غريب. أولاد وقفوا. ما أكلت أنا شيء. كلي طيب. أنا بس أكلت حبة. كم أخذت؟ هم كلوا ثلاث حبات. خلصنا هذه وراح نسوي لكم. الموفية. لا تنسون اللايك لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب والاشتراك في قناة سياسة المعفن. لا تشتركوا فيه، حطوا له ديسلايك لا تشتركوا. ويلا باي.